السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أبو فهد من منتديات الطلبي. أخواني الكرام، اليوم بإذن الله راح يكون موضوعنا عن ماذا نفعل لطيورنا بعد انتهاء موسم الانتاج. هذه المرحلة يا أخوان مرحلة مهمة جدا بعد انتهاء الموسم، لا نستهين بهذه المرحلة حتى نجهزهم للموسم القادم إن شاء الله. ولكن اسمحوا لي قبل أن أبدأ وأعرفكم على الضيف الجديد. هذا حسون أوروبي يحمل طفرة جينية وأيضا كبيس كناري، إن شاء الله أجهزه للموسم القادم. بعد انتهاء الموسم يا أخوان طبيعي الحساسين أو الكناري يدخلون في فترة غيار الريش، وهذه الفترة خطرة جدا على الحسون وحتى على الكناري. إذا كنا نرغب بأن يصبح لدينا في موسم الإنتاج طائر نشيط ويغرد وبإمكانه أن ينتج لنا. كما ترون أمامكم بعد انتهاء الموسم قمت بفصل الذكور عن الإناث الحساسين، فوضعتهم بقفص كبير ارتفاعه 1.30 سنتي، عرض الواجهة 75 سنتي، عمق القفص من الداخل 45 سنتي. مقاس لا بأس به لكي يستطيع الحسون أن يطير به ويحرك جناحيه. هذه طريقة بالنسبة للغيار. وأيضا الطريقة الأخرى أمامكم بالصناديق التي في الأعلى وضعت زوج حسون، وأيضا يوجد هناك كبيس كناري حسون، وضعتهم في الأعلى بطريقة الكرتون كما تسمى أو غيار الريش عن طريق الصندوق. هذا الصندوق في موضوع سابق لي وضعت به شرح يظهر أمامكم الآن. هذا الشرح عن الصندوق للتسمية، ونستطيع أن نستخدمه في وقت غيار الريش سواء أردنا أن نسمع الطائر أم لم نرد ذلك. أخواني الكرام، الآن نبدأ سرد بعض النقاط المهمة، وحاولت قدر الإمكان أن أجمع لكم المهم، واعذروني إن كان هناك تقصير. أولا بداية الموسم نتكلم عن الطيور أو الحساسين التي في الطبيعة. دائما يعتمد، ونقولها أن الحسون وقت غياره وإنتاجه يعتمد على المناخ الذي يعيش به، أي بمعنى أن وقت إنتاج الحسون يعتمد على الدفء أي بالربيع، فتكون الحرارة تتراوح من 25 درجة مئوية إلى 30، فهذا هو أنسب وقت الإنتاج. فبالتالي يبدأ في الطبيعة تقريبا شهر فبراير أواخره إلى يمتد إلى شهر يونيو أو ممكن إلى شهر يوليو. أما الطيور التي نربيها في المنزل فيعتمد اعتماد أساسي على وقت غياره، متى دخل الغيار ومتى خرج منه. فإذا كان الطائر خرج من الغيار، لأن المقصد من كلامي أن في المنزل نوفر له الحرارة المناسبة والإضاءة المناسبة، فبالتالي الطائر يعتمد على وقت غيار. فمتى ما خرج من الغيار بعدها تقريبا بشهر يبدأ يغرد ويجهز. شهرين ممكن أن نقوم بتزويجه وتركيب الأزواج مع بعض. ولكن أنا حاولت قدر الإمكان أن أوفق بين التربية في المنزل وبين الحياة الطبيعية، بمعنى أن جعلت وقت غيار الريش لهم بنهاية شهر يونيو، شهر 6، وقمت بعزلهم، والحمد لله الجميع بدأ بطرح الريش. ويمكن يسأل البعض كيف قللت فترات الإضاءة تدريجيا إلى أن جعلت الإضاءة الطبيعية، الإضاءة الخارجية، ولا أستخدم الإضاءة أمامكم، ولكن الآن فقط للتصوير. ونفس الوقت بدأت أقلل درجات حرارة التكييف إلى أن وصلت الحرارة إلى 30 وأعلى، 28 درجة 29 30 لا تنزل عن ذلك، حتى يحس الطائر أن وقت الإنتاج قد انتهى
ودخل في موسم طرح الريش. في هذه اللحظة قمت بعزل الإناث عن الذكور ووضعتهم بالأقفاص التي ترونها أمامكم. المرحلة هذه يا أخوان نحتاج لتغذية صحية مناسبة جدا، ولا نستهين بها ولا نترك الطائر ونقول خلاص انتهى الموسم وإن شاء الله نراك في الموسم القادم. لا، هذا الكلام غير صحيح. فإذا أردت أن تربي طائر تنتج منه ويكون نشيط ويغرد يجب أن تهتم به طوال العام. التغذية المناسبة يا أخوان نقوم بوضع البذور التي نقدمها طبيعي كالعادة، ولكن نزيد عليها صنفان. الصنف الأول وهو النيجر، بذور النيجر، وأيضا الصنف الثاني الذي نزيده هو الكتان. النيجر يزيد من طرح الريش للحسون ويعوضه بالدهون، والكتان يساعد على إعطاء الحسون ألوان جميلة وزاهية. قبل أو بعد دخول الطيور إلى الغيار نقدم لهم الفيتامينات والكلس، وأنا أستخدم هذا النوع، وهناك أنواع كثيرة. لمدة 7 أيام، وبعدها بشهر أو شهر ونص أو بعد انتهاء موسم طرح الريش نقدم لهم مرة أخرى فيتامينات والكلس. النظافة يا أخوان، النظافة أمر مهم في هذه المرحلة، لأن الحسون في هذه المرحلة تقل مناعته، فبالتالي يكون معرض للأمراض. ودائما عدم الاهتمام والأوساخ المعروف أنها تزيد من الفيروسات والأمراض في لدى الطيور، فبالتالي نحرص على النظافة. ونقدم لهم أيضا وعاء بالماء للسباحة، فالسباحة مهمة جدا في هذا الوقت لكي تساعدوا على طرح الريش بشكل أفضل. ونقدم لهم الماء بشكل يومي ويتم تغييره بعد انتهاء من السباحة أو لفترة 5 أو 4 ساعات، لأن الماء إذا تركناه سوف يتسخ وبالتالي سوف تشرب منه الطيور. مجرد أن ينتهوا من السباحة نأخذ الماء. بإمكاننا أن نقدم لهم خلطة تساعدهم على طرح الريش وتقوي من جسدهم. هذه الخلطة يا أخوان المستنبت، وسوف ترون أمامكم يوجد لدي شرح كامل عن طريقة عمل المستنبت يظهر أمامكم الآن. نضع هذا المستنبت ونفس الأنواع المذكورة، ولكن التوضيح أكثر سوف أضع لكم هذه 3 أنواع مهمة: الماش والحب الشمسي والقرطم اللون الأبيض، والحب الشمسي اللون الأسود، والماش الذي باللون الأخضر. ومن أراد أن يزيد من الأنواع فلا بأس. نأخذ هذا المستنبت يا أخوان ونضع الكعك كمية، مثلا كوب مستنبت، كوب الكعك الذي يباع لدى الأعلاف، كعك مجفف، وترون أمامكم مخلوط مع حبة نيجة صغيرة يأتي جاهز. ونضع ملعقة كلس بودر مطحون فأصبح مثل البودر، ملعقة طعام واحدة أو نصف ملعقة. أيضا نضع ملعقة خميرة الحمام، هذه أستخدم ملعقة واحدة. هذه الخلطة نقدمها مرة في الأسبوع، ونقدم لهم مرة واحدة ممكن نصف بيضة مسلوقة، ونقدم لهم هذا الكلس في وعاء منفصل، كلس خشن.
وأيضا يوجد به أحجار أو كذا، ما يعني شيء مفيد للطيور. نضع الحبار، مهمة جدا للحسون وقت الغيار وأيضا على مدار السنة. ونضع لهم على الخشب على المجتم الذي يقف عليه الطائر السنفرة. السنفرة تباع في لدى النجارين. نأخذ قطعة صغيرة ونلفها على المجتم حتى يبرد به منقاره وأظافره، لأن في فترة الغيار سبحان الله يبدأ المنقار يطول والأظافر، وهذا غير صحي على الحسون. وحتى الكناري أيضا، بعض أنواع من الكناري يطول منقاره وقت غيار الريش. هذه الصناديق نقوم بغلقها نهائيا هكذا، ولكن يجب أن يكون الأمر تدريجي كما نعمل مع التسميع، كما يوجد بالمقطع اللي وضعت لكم الشرح. لا نغلقه بشكل مفاجئ. من أراد أن يقوم بهذه الطريقة، ومن أراد أن تكون طريقته بالسلاكة أو الأقفاص الكبيرة فقد وضعت لكم الشرح كامل. اهتموا يا أخوان في هذه المرحلة، فهي مهمة جدا كما قلت لكم، ولا تستهينوا بها أو نقول سوف نستريح ولا نتقابل في الموسم القادم. هذا خطأ. ومن أراد أن ينتج فليتعب في هذا الموسم حتى يأخذ طائر قوي ومنتج، ولا يهمله ويقول وقت الانتاج أنني لم أوفق في الانتاج في هذه السنة، ويحمل الأسباب ويحمل الأخطاء على غيره ويقول أنا بذلت السبب. لا، هذا خطأ. نهتم فيها الآن حتى يكون لدينا طائر قوي ونشيط ومنتج في موسم الانتاج إن شاء الله. أعتذر منكم إخواني إن كان هناك تقصير، وجمعت لكم قدر الإمكان المعلومات المهمة. بالتوفيق إن شاء الله، ونراكم في مقطع قادم بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.